ما عارفش، انا لحد الان ما عارفش شنو كندير، حيت باقي صغير، مراهقه، شوهه. عارف راسي دمرت المستقبل ديالي، حيت ما لقيتش واحد السند اللي يكون في الجنب ديالي، ما لقيتش واحد الاب، واحد السند، واحد الاخ اللي يكون في جنبي، اللي غيوجهني شنو ندير، شنو ما نديرش، حيت انا ما عارفش واش كندير. انا باقي صغير، باقي ما عارفش راسي اش كندير. و la vidéo، الله ياخذ الحق في اللي كان حيلو سباب، اللي كنت حاسبهم صحابي خرجوا لي وشوهوني، هما سبابي في اي حاجه. النصيحة اللي غادي نعطيكم: ما تثقوش في الصحاب، حيت اليوم معاك غدا ضدك. درت ماما معايا بزاف. انا تعرف عندي غلط، انا غلط في اي حاجه. انا اللي خرجت على راسي براسي، انا اللي تبعت الصحاب، انا تبعت الديسكوات، انا تبعت الخو، انا اللي تبعت الصحاب، صافي خرجت على راسي. انا طمعت وتبعت ودرت الحاجات حتى خرجت على راسي بيديا. ماما ما عندها تعلق بهادشي، بابا الله يرحمه ما عنده تعلق بهادشي، انا اللي خرجت على راسي بيديا. انا هاد الفيديو باش نعتذر، باش نقول لكم ما تبعوش الصحاب، و انا اكبر مثال واكبر عبره لاي واحد اللي كيتيق في الصحاب واللي كيتبع الفلوس. بابا، حيت ما كاينش واحد السند بحال الانسان اللي يخدم علينا. عائلة بابا ما عقلتش علينا، ديك الشيء ما كتهمنيش هضرتو، سواء تشوهت، سواء ما تشوهت، سواء درت اي حاجة اللي درت، انا كنتحمل مسؤوليتها، حيت انا اللي تشوهت. نتوما ما تكون علاقة بيا، حيت نتوما من ما قلتش ليا، ما قلتش ضموني، تقولوا ولاد خويا مات، ولاد نضموهم، ندخلهم المدارس، نصرفوا عليهم، حيت ما عندهمش واحد الراجل، ما عندهمش واحد الاب. نتوما لا، نتوما كتفكروا في الورث، كتفكروا غير في راسكم. داكشي علاش هالنتيجه كتشوفوها. مرحبا بك. ترحب بك. دار دارك. اللي سميتو راجل قول له يجي عندك، واللي سميتو راجل قول له قيس.